صباح الخير عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في أطباق مغربية. اليوم جبت لكم فكرة سهلة واقتصادية لتحضير طاولة عيد ميلاد بنتك ولا بنك بأشياء بسيطة وشيك، وكتجي مزيونة بزاف ومكونات جد اقتصادية وما كتحتاج بزاف ديال الحاجات وبزاف ديال المجهود. على بركة الله نمر التحضير. الوصفة الأولى أو كريات الشوكولا. هنايا نعملوا لاطه صغيره ديال الحليب المركز اللي هي كميه ديال 375 غرام فيها. غنعملوها في واحد الطنجره ولكن ما نكونوش شاعلين عليها النار، يعني بقى غير نزلها الطنجره ديالك، عمل فيها الحليب وغادي نضيفوا عليها كذلك مسحوق الكاكاو او الشوكولا بدون سكر، مادام ان الحليب مركز كيكون حلو بزاف. غنضيفوا له 30 غرام ديال الشوكولا بودغ بلا سكر، اولا جوج المغارف ما يعادل جوج د الملاعق كبارين من بودرة الشوكولا. ومن بعد غادي نضيفوا كذلك 15 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ او ملعقه كبيره من الزبده لما كنتيش كتعرف. غادي نحاولوا نخلطوا جميع المكونات مع بعضيتها بقى بارده، باقي ما شعلنا لا غاز لا نار لا والو، يعني غادي نخلطوا ديك الشوكولا مع الزبده مع الحليب بواحد السباتولا ولا ملعقه خشبيه، ولكن هاد النوع ديال هاد السباتولا هذا كيعاون بزاف باش كتحرك به ملي كتكون كتغلى. غادي نخلطوا المكونات كامله كتجانسنا مزيان مع بعضيتها، يعني غير تشوف بان ما بقاتش عندك داك البودره ديال الشوكولا من فوق ورجع عندك كلشي سائل باللون بني قوي. ديك الساعه نيتك كنمروا باش كنشعلوا ليها الغاز وعاد كنبقاو نخدموها مزيان. بعد ما نحصلوا على هذه الكريمه بهذا الشكل هذا هي مخلطه مزيانه، هنايا غادي نشعلوا البوطه ونشعلوا الغاز ديالنا. الدرجه ديالو مهيله، ما تكونش حانيه مره وما تكونش عاليه، يعني متوسطه حانيه ناقصه شويش. غنبقاو نحركو، ما كنوقفوش التحريك حتى كترجعنا الكريمه ديالنا غادي ترجع ثقيله. نتوما الا جيتو تلاحظوا غادي تبدا تتقل شتيتو بشتيتو. هنايا ملي كتغلى كترجع عيده، انتنا اي حرك حتى غادي ترجع واحد القوام ديالها متجانس وكترجع ثقيله. وملي كنحركوها في الطنجره يعني ما كتكونش لاصقه. حاولوا تستعملوا طنجره اللي ما تلصق لكمش الكريمه ديالكم. اهم حاجه هي انكم ما كتوقفوش التحريك ابدا، وملي كتحركوا الطنجره هيدا كتهود الكريمه، يعني ما كتكونش لاصقه. هنا كتكون الكريمه ديالنا يعني وصلت باش نطفيولا ونحيدوها على جنب. شبر شي زلافه ولا شي بول او لا اي حاجه عندك كيمكن لك تعملها في الثلاجه. وغادي نعمل فيها الكريمه ديالي كيما جبت ان شاء الله طفيت عليها بوطاي داك سخونه، غادي نعملها فيها كامله وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي اللي كنعملوا له فوق من نيشان كيحاديها. ولا كنت مزروبه غنعملها في مجمد 2 ساعات، ولا ما كنتش مزروبه نعدلها اليوم بالليل وغدا عاد غادي نخدم بها. هنا غادي ندوزو كريات ديال جوز الهند اللي هي كريات كتجي حتى هي كتحمر باش كنشكلوا الطبق ديالنا، يعني نفس كميه الحليب العبوه الصغيره ديال 375. ومعها غادي نضيف هنايا 50 غرام ديال جوز الهند، كنستعملوا 50 غرام، وملعقه ديال الزبده اللي هي 15 ديال الغرام. او نفس العمليه غادي نخلط جميع المكونات بارده مع بعضيتها بالمنشاله ليهم البوطه. غادي نخلطهم مع بعضيتهم حتى نحصل على كريمه متجانسه عندي ديال جوز الهند والحليب والزبده. هنايا استعملنا 50 غرام لان جوز الهند خفيف ما كيكونش هذا ماشي بحال الشوكولاته اللي عملنا فيه 30 غرام. وهنا جوز الهند غادي نستعملوا فيه فقط 15 غرام. هنا بغيت نوريكم كيفاش غنشعل البوطه ديالي وغنبقى نحرك بنفس الطريقه، ولو انها نفس العمليه اللي عملنا الاولانيه غادي نعملوها دابا. هنايا مع هاد الكريات هادو ديال الثلجه وكريات جوز الهند خصني يكون عندي
جوز الهند مطحون داك اللي كيجي فحال البولبو، ولا ما كانش عندي غنستعمل باش نفندا جوز الهند العادي. ولكن نفس الطريقه بعد ما كتغلى لي وتتقل وترجع كريمه ثقيله، غادي نعمل نفس العمليه ونحتفظ بها. لا كنت مزروبه في المجمد 2 ساعات ولا 3 باش نخدم بها باش تساعدني، ولا ما كنتش مزروبه انا عادله بحال دابا اليوم في العشيه وغدا نعمل الكريات ديالي ونفندهم. فقط ملي كنعدلهم دائما خصني نحتفظ بهم بالنبيره، ولا عملتهم في شي بلاطه ولا جار ديال البلاستيك يمكن لي نعدلهم حتى 3 ايام قبل عيد الميلاد. شوفوا كيفاش كتكون الشكل ديالها، هيدا ما كتلصق شي مره. هنايا يعني يسطا عندي كريمه ديالي واجده، غادي نعملها حتى هي في الزلافه في نفس العمليه، وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي وغادي نحتفظ بها حتى غادي نعدلها كريات. بالنسبه للكريات ديال جوز الهند كنفندوهم فقط في جوز الهند بولبو اولا جوز الهند مطحون اولا جوز الهند العادي ملي كنجيو نخدموا بهم. وبالنسبه لكريات الشوكولا يمكننا نعدلوهم على حسب الموضوع اللي عندنا، بحال دابا اللي كيعمل عيد ميلاد نبنو على حسب الرسوم متحركه بيبابي غادي نستعملوا اللون الغوز اولا الروسا باربي الغوز والليله يعني الموف. اش كيقولوا لها اي بغيتي بوبي سبونخا في الاصفر. هنايا انا غادي نستعمل غير باش نوريكم يعني اللي عندي في الدار، غنستعمل الفيدوش ديال الشوكولا يعني شاريه شوكولا والشاريه الملونه والشاريه اخرين حبيبات ملونه زرقاء واخرين في الغوز، غير باش تشوفوا الشكل كيف كيكون وكيف كيرجع. هنايا خصني ضروري ندهن يدي بالزيت. الكريات هي كيكون فيهم 20 غرام، انا لان كنعرف الوزن يعني ما كنوزنهمش 20 غرام او 22 على حسب الكويغطات اللي غنعملهم فيهم او القوالب اللي غنزلوهم فيهم. كنعدلوا كريات وكنحاولوا نعاونوها بيدنا بحال اللي كتشوفوا هنايا، وكنفندوهم دغيا ما كيشبروا ديك الشعريه الملونه كيشبروها. كان عندك اي موضوع غتعدل عليه عيد ميلاد يعني في الزرق في الاحمر في الصفر كتستعمل شاريه الملونه على حساب هذا الموضوع، كتدخل معاه لون اخر كالابيض ولا شي حاجه باش كتعطي جماليه طاوله ديال عيد الميلاد وكتكون عندك مزوقه مزيونه. هنايا انا استعملت الالوان غير باش نشرح لكم ونوريكم، لان ما كنحضرهمش عيد ميلاد. نهار اللي غنحضرهم نشي عيد الميلاد غادي نوريكم كيفاش عدلتهم. كيجيو كيحمقوا واستعملوا الكويرطات كذلك على حسب اللي عندكم. انا كانوا عندي بويض استعملتهم بويض. كيجيو هادو مسميين تروفاس او كويرات الشوكولا، كيجيو كيحمقوا وعاد المذاق ديالهم مزيون والشكل ديالهم ورطبين وكيصبروا في الثلاجه حتى اسبوع. يمكن لك تحضرهم باش ما تمشيش بسرعه كتوجد عيد ميلاد ديالك. عدلهم وعملهم في اجار ديال بلاستيك واحتفظ بهم في الثلاجه، ما كتوقع لهم حتى شي حاجه. ولا كانت الحراره بزاف هي كتعدلهم غير 3 ايام قبل، اولا خصها تكون عندك الثلاجه عامله لا البروده عاليه. هانتوما كتشوفوا كيجيو وارين بزاف، كيجيو مزيونين وسهلين يعني ما كيعذبوا ما حتى شي حاجه. واذا كنتوا تعدلوهم يعني كطلب ان شي واحد على حساب طلب لكم تعدلوا له الحلوى عيد ميلاد وداكشي سي كتوزنوهم كتعملوا فيهم 20 غرام، كيجيو مقدودين ومزيونين وكيركبوا في الكويغطات ستيتوين واعرين كيجيو كيحمقوا. هنايا غادي نعدلوا الشوكولا بهذا الشكل هذا. وديال الكوكو عاوتاني انا غادي نوريكم كيفاش كيتعدلوا الكوكو نفس الميزان يعني 20 غرام. هنايا الكوكو كيساعدنا اكثر من الشوكولات، كيتكور دغيا وكيكون عندنا التبصيل بالكوكو مطحون. انا ما كاينش عندي كوكو غبره مطحون يعني استعملت الكوكو ديالي غير شفت هذاك اللي كيجي مهرس ماشي بحال اخر اللي خدمت به مع الحليب هيدا. وكنعدلهم كيجيو واعرين بزاف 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 وكيجيو سهلين وشي حاجه مزيونه وكتعطيك رونق وجماليه الطويله ديال عيد الميلاد ديالك. ويمكن لكم تعدلهم حتى بالنسبه للناس كبارين وتعمل فيهم فقط في البيض وفي الكحل يعني بشاريه الشوكولا وبالكوكو بالنسبه للناس كبارين. بالنسبه للصغارين كنعملوا لهم الالوان على حسب الرسوم المتحركه اللي كتعجبهم او على حسب نتينا عيد ميلاد اللي غادي تعدل لابنك ولا بنتك. كنتمنى تعجبكم الوصفه وان شاء الله يا ربي غادي نعدل معكم بزاف ديال الافكار
باش توجدوا عيد ميلاد ولادكم او حفله ديال المدرسه او اي حاجه ديالهم باقل تكلفه عفوا وما تخسروش بزاف. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه اللي هي من سلسله وصفات سهله واقتصاديه وسريعه التحضير. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وحبابكم. ما تنساوش كذلك الاشتراك في القناه اطباق مغربيه، وكذلك دعمونا في التيك توك اللي هي نفس الصفحه ولكن الوصفات كتنزل مختصرة، يعني بواحد الطريقة صغيرة. هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفة ديالنا اليوم ديال الحلوى ديالنا. كتجي مزيونة بزاف وكتجي فيها الرونق والبرستيج باش تعمل شي حاجة مزيونة وبالتكلفة الصغيرة. وإلى اللقاء في وصفة جديدة إن شاء الله.